فيديو جديد وصفه جديده. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الشوربه سهله خفيفه وذويه كتوجد تقدروا تستعملوها للعشاء ولا ترفقوها مع شي بروشيت ان شاء الله. غادي نوريكم المقادير ديالها. عندنا 4 ديال البطاطس، 2 ديال البرو، واحد البصله، واحد لانيتي خصها كبيره، هذا ماشي داك الخص العادي، الخص لانيتي داك الكبير، حيت داك الصغير كيقدر يكون مار. فحتى جوج كاس ديال الحليب، واحد البطه ديال القشطه، وواحد الغرميسير ديال الرز. نغسلوا الخضره ونقيوها وندوزو نكملو معكم. من بعد ما غسلنا الخضره وقطعناها، كنديرو كنشعلو البوطه، كناخدو كوكوط كنديرو معلقه ديال الزبده، نديروها الذوب، نديرو معلقه ديال الزبده الذوب، غير كنسد التوجينه الزبده شويه، كنرميو فيها البطاطا. ماشي مشكل الا قطعناها كبيره حيت كلشي من بعد غادي نطحنو. كنزيدو عليها الكوار والبصله، كنزيدو شويه البزار، شويه الملحة، وكنبقاو نحركو، أول نحركو حتى كيتشحر لينا مزيان. كناخدو كنغليو خمسة، كنغليو واحد المقاش كنديرو فيه الماء غلا حتى كيطيب مزيان باش كنزيدو عليه. كنبقا نخلو الماء شوية بشوية، كل ما كنتو كنبقا نخلو الماء يكون مغلي مزيان. كنخلو الماء بحال هكا حتى كتقرب تعمر لينا الكوكوط. كنغطيو بواحد 5 ديال الدقايق عاد كنزيدو ديك لاليت. ملي غلات لينا الكوكو بدات كتغلى، كنبداو نلوحو ديك لاليتي شويه بشويه، كنغسلوها. كما قلت لكم ماشي مشكل، ماشي ضروري تقطعو داكشي طريفات صغار، لحقيتاش راه كلشي كيطحن. كنزيدو الربع حتى هو كيطيب معاها. كنخليوها تقريبا 15 دقيقة حتى كيطيب كلشي، كندوقو كيبان لينا طاب. من بعد كنخليوها تبرد عاد غنطحنوها ونرجعو نشوفو معاكم الشكل النهائي. ودابا ملي طابت لينا الشوربة ديالنا وطحناها مزيان، كنزيدو عليها ديك الفيغميسيل من بعد ما كنكونو درناها في الماء طايب حتى تلقات، وزدنا عليها شوية المليحة. كنحركوها، كنحركوها مزيان، كنخليوها باش تغلى واحد 5 ديال الدقايق. كنزيدو نص كعس صغير ديال الحليب، اللي ما بغاش يعني يقدر ما يديروش. وكنزيدو نص بواطة ديال القشطة، كنحركوها شويه، المهم كنخليوها تغلى واحد 5 ديال الدقائق، ومن بعد كنطفيو عليها كندوزو نشوفو الشكل النهائي. وكما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الشوربه ديالنا. نتمنى تجربوها ان شاء الله، تقول عليكم بالصحه والعافيه. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم اشتركوا في القناه وديروا لايك وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وشكرا بزاف. صحه وراحه.